يعني بس security مش هذا. يعني انت لابسه tank. tank. هذا فوق لين فوق. يعني ايه؟ اللي تحت. يعني half بخاخ هذا الاسود. يعني ايه، اكيد تعرفينه اللي مش لابسه، هي مش لابسه لان نحن كلنا الحين كذابين وانت الصادقة. انت عايزه ايه؟ انت مين؟ انا مين؟ انا مواطنه اماراتيه. خلاص على زين، على نفسي، على في بلادي انت ما تتكلمين. انا اتكلم فيه. تتكلمي، ما حدش كلمك. انا بتكلم في بلادي انا، انت ما تلبسين هاللبس الخايس خليه. اذا انت والله غلبانه، مو بعارفه كيف تلمين الناس فوق، بس دفعتي هذا للفوق. وقحه. To all people in Yes, this is a dress code and I have the right. ما تزعقيليش. بزعق كيفي، كيفي هذا لساني وانا كيفي. مخدوده كده. مش مخدوده. انت بتترعشي. لو سمحتي، لو سمحتي. غيرك من هالاشخاص. مش عارفه اسمع كل الناس، بسمع واحدة. okay، شو واحدة؟ معلش معلش، في بلادك معلش، هني لا مش معلش. Okay. لو ما كنتي مسلمة. لا، not, it's okay. You saw it also. The other lady, you saw it, right? What she was wearing. هو انت You saw it. هو انت بتشتغلي يعني حاجة معينة او حاجة؟ اشتغل حاجة معينة كبيرة في هالبلاد. طيب. لكن ما عليه، انا اراويك انت. يا الوقحه. خايسة.